هي النهاية اللي فيها الحزن بظلي. لو كنت اليوم محلي كنتي لعنتي ضلي. بس أنا مين؟ بس أنا غير، مع كل شي لسه شايف فيكي خير. وصلك جوابي بس قتلت الطير اللي كاين متمسك بطرف. Perfect bank robbery. Shake on. Cops and lawyers. So what are you proposing? It's simple. Kill the Batman. In the name of Allah the Merciful and His Prophet Muhammad. System operating robot. I have full control. سلام، كيف الحال؟ برحب فيكم اليوم بحلقة جديدة وموضوع جديد. طبعا موضوعنا اليوم حبيت أشارككم بمجموعة أفلام أنا شخصيا حضرتها وكثير عجبتني، وتقريبا نقدر نحكي هاي من أقوى وأفضل الأفلام العالمية، لأنه كان التقييم إلها جدا عالي والإنتاج ضخم وكل إشي كان إيجابي إلها. أهم إشي إنك بدك تكون عارف إنه هاي الحلقة عبارة عن رأيي الخاص. ممكن يكون الفيلم اللي أنا ما حكيته بجوز أنا ما حضرته، أو بجوز فعليا أنا ما بعرفه، فعشان هيك مو شرط إنه هذا الفيلم اللي هلأ بدي أحكيه إنه ما يكون فيه أحسن منه. لا، ممكن يكون فيه أحسن منه بس أنا ما حضرته. بهاي الحلقة راح أحكي مجموعة منيحة من الأفلام، فعشان هيك صراحة وعشان ما أخرب عليك إذا فيلم أنت مش حاضره، ما راح أحكي القصة، راح أحكي الكاتيجوري تبعتي الفيلم بشكل عام، وراح أحكي يعني معلومات جدا بسيطة عن كل فيلم. صراحة ممكن تحضر فيلم وتصرف عليه وقت مثلا نحكي ساعة ونص أو ساعتين إلا ربع، وفعليا بعد ما يخلص الفيلم تندم إنك حضرته وإنك ضيعت هذا الوقت عليه. في كثير عوامل صراحة ممكن تأثر بنجاح الأفلام، ومن أهمها اللي أنا كمشاهد ممكن إني أنتبه لها اللي هو مثلا الإنتاج، تسلسل الأفكار، القصة، الممثلين، قوة الفكرة. يعني هاي الأمور مثلا اللي إحنا أنا وياك ممكن نشترك فيها إنه هاي فعليا اللي بتأدي لنجاح الأفلام. لكن في عامل كتير أهم اللي هو الماركتينج. بكل صراحة الماركتينج، التسويق. يعني مثلا زي فيلم الجوكر العام الماضي، أنا صراحة استلطفته لكن شفته يعني عادي. أوكي، الممثل البطل الرئيسي كان يعني إنه حلو دوره ومبدع بدوره وأتقنه، لكن أنا صراحة توقعته إشي تاني غير هيك، وتوقعت حتى النهاية مختلفة تماما.
توقعت أمور صراحة أنا لو إني أنا المنتج أو المخرج أو الكذا أو كاتب السيناريوهات إنه ممكن يطلع مني إشي كتير أحسن من اللي عملوه. لكن على كل حال هو اللي صار ماركتينج جدا ضخم. وبرضه في فيلم كمان ذا نان بعام 2018 كان برضه عملوا عليه ضجة إعلامية، صراحة من أسوأ الأفلام اللي بحضرها بحياتي، أبدا ما حبيته. ويعني في كتير أفلام ممكن تكون أفضل منه بمليون مرة، وللأسف إنه كانت نحكي التسويق أو الماركتينج إلها ما كان ناجح. أول فيلم اللي هو ذا شوشانك ريدمشن، هذا الفيلم هو فيلم دراما أمريكي تم إنتاجه عام 1994، ومن أهم الممثلين بهذا الفيلم اللي هو تيم روبنز والشخص الثاني اللي هو مورغان فريمان. وحقق هذا الفيلم تقريبا أرباح وعائدات بما يعادل 80 مليون دولار أمريكي. تم ترشيح هذا الفيلم ل7 جوائز أوسكار ولكثير من الجوائز، ووصل تقييمه على IMDb اللي هو 9.3 من 10. الفيلم اللي بعده اللي هو جون كيو، هو صراحة للممثل اللي أنا تقريبا كثير بحبه اللي هو دينزل واشنطن. هذا الفيلم تم إنتاجه عام 2002 وهو فيلم دراما أمريكي. هذا الفيلم يعتبر من أكثر الأفلام الدرامية المؤثرة صراحة. لما بدك تحضره بدك تجيب باكيت فاين وتوزعه على أفراد العيلة. هذا الفيلم طبعا أخذ أكثر من جائزة وحقق تقريبا إيرادات وعوائد أكثر من 100 مليون دولار أمريكي. ومن الأفلام المثيرة صراحة اللي مش ممكن إنك تنساها اللي هو فيلم فون بوث. حصل الفيلم على تقييمات جدا كبيرة بشكل عام من النقاد، وحقق نجاح كبير جدا في بيع التذاكر وأرباح وعوائد أكثر من 97 مليون دولار أمريكي حول العالم. الفيلم اللي بعده اللي هو سو، هذا الفيلم هو فيلم رعب أمريكي، طبعا تم إنتاجه عام 2004. هذا الفيلم له أكثر من جزء، سلسلة أجزاء، لكن صراحة أنا أول ما حضرت الجزء الأول أو أول إنتاج له بعام 2004 كان جدا رهيب، والقصة كانت صراحة جديدة، وأول مرة أنا بشوف كان تسلسل بالأحداث بهاي الطريقة. بالأجزاء اللي بعدها صراحة حسيت إنه صار فيها دم كتير، ونحكي يعني بماطلوا بالموضوع، ونفس القصص متشابهة. لكن الجزء الأول بنصحك تشوفه. وهذا الفيلم الجزء الأول حصل إيرادات تقريبا أكثر من 100 مليون دولار أمريكي. الفيلم اللي بعده اللي هو مان اون فاير، طبعا هذا الفيلم برضو إنتاج أمريكي وتم إنتاجه عام 2004، وبرضو للمطرب وكمان للممثل دينزل واشنطن. هو عبارة عن فيلم أكشن وإثارة. طبعا صار كثير جدل على هذا الفيلم، لكن أنا صراحة بما أنه لدينزل واشنطن أنا من عشاقه، فعشان هيك بنصحك إنك تحضره. ومعنا كمان فيلم برضو لدينزل واشنطن اللي هو انسايد مان. هذا الفيلم برضو إنتاج أمريكي عام 2006. تم تصوير هذا الفيلم بمدينة نيويورك، وتم عرضه ب20/3/2006، وحقق تقريبا أرباح 184 مليون دولار أمريكي، وكانت تقريبا ميزانيته بس 45 مليون دولار. الفيلم اللي بعده اللي هو فيلم برضو إنتاج أمريكي تم إنتاجه عام 2008، اسمه فيلون، من بطولة ستيفن دورف والممثل الثاني اللي هو فال كيلمر. إذا كنت من محبين الأكشن وأفلام السجون أكيد هذا راح يعجبك، وخصوصا أنه بيستند على أحداث واقعية. تسلسل الأفلام حسب ما أنا حاطه لا يعني أنه الفيلم الأول أقوى من الفيلم اللي بعده، لا، لكن هو صراحة أنا مرتبهم حسب سنوات الإنتاج أو الإعلان عن الفيلم. ما بنفع أحكي صراحة عن أفضل أفلام أنا حضرتها وما أكون حاضر اللي هو The Dark Knight. The Dark Knight تقريبا الكل بيعرفه. هذا الفيلم تم إنتاجه وإصداره عام 2008، ويعتبر أفضل فيلم تم إصداره في هذا العام اللي هو عام 2008، ومع أكثر من مليار دولار من العائدات في جميع أنحاء العالم. إذا كنت من الأشخاص اللي بتحب الحيوانات وخصوصا الكلاب أكيد لازم تحضر هذا الفيلم. الفيلم اللي راح أحكي عنه اللي هو فيلم اسمه هاتشي. هذا الفيلم هو فيلم أمريكي تم إنتاجه عام 2009. هذا الفيلم مقتبس من فيلم ياباني اسمه هاتشيكو، وبلغ تقريبا إجمالي العائدات والأرباح لهذا الفيلم أكثر من 45 مليون دولار أمريكي. الفيلم اللي بعده إذا كنت من الأشخاص اللي حبوا فيلم سو عام 2004، هذا الفيلم أكيد راح يعجبك اللي هو اسمه The Collector. هذا الفيلم تم إنتاجه عام 2009. طبعا هذا يعتبر من أفلام الرعب والتشويق، وصراحة أنا مني شخصيا أنه حبيته، لكن يعني في شوية أمور كانت فيه غامضة، لكن صراحة جميل.
الفيلم اللي بعده اللي هو Unthinkable. هذا الفيلم تم إنتاجه عام 2010 وهو برضه فيلم أمريكي. هذا الفيلم صراحة بشوفه شوي مظلوم من بين الأفلام، وخصوصا أنه بتطرق لقضية جدا مهمة. ما راح أخرب عليك قصته، لكن صراحة بنصحك كثير أنك تحضره. الفيلم اللي بعده مش أمريكي، اللي هو The Hidden Face. هذا الفيلم تقريبا حضرته 3 مرات من غير مبالغة، وكل مرة بتفاجأ لأنه هذا الفيلم صراحة أنا كثير بحبه. هذا الفيلم كولومبي. تم إعادة إنتاج هذا الفيلم لأكثر من مرة، بالنسخة الهندية بعام 2013 وبالنسخة المكسيكية بعام 2019. الفيلم اللي بعده اللي هو مان اون أليج. هذا الفيلم تم إنتاجه عام 2012. صراحة لفت انتباهي اللي هو المقدمة تبعته، وحضرته للنهاية وعجبني، وبعطيه تقييم أنا بالنسبة لي جدا حلو، عجبني لأنه وتم تصويره بمدينة نيويورك، وبالتحديد على قمة فندق روزفلت. من الأفلام اللي بنصح إنك تشوفها. الفيلم اللي بعده اللي هو ذا كول. هذا الفيلم تم إنتاجه عام 2013. صراحة ما بنفع أحكي كلمة إثارة من غير ما أذكر هذا الفيلم. الفيلم قصته جدا حلوة، وتقريبا بشدك من الثانية الأولى لآخر دقيقة بالفيلم. طبعا حقق أرباح جدا ضخمة، يعني تقريبا كانت تكلفته 13 مليون دولار، وحقق 68 مليون دولار أمريكي كعوائد وأرباح. تقريبا كنت أبعد عن الأفلام اللي فيها خيال أو أمور زي هيك لعام 2013. بعام 2013 بس شفت هذا الموفي تقريبا غير وجهة نظري لأفلام الخيال العلمي. هذا الفيلم اسمه هير. هذا الفيلم تم إنتاجه عام 2013. فعليا من أفضل وأروع الأفلام اللي حضرتها اللي بتخص الخيال العلمي. فعليا الفيلم لما تحضره بنقلك لعالم تاني، يعني بدخلك بأجواء الفيلم، لدرجة هذا الفيلم أخذ إشادة جدا كبيرة من النقاد. بنصحك جدا إنك تحضر هذا الموفي. وكمان ما بنفع أحكي عن أفلام الخيال العلمي وما أذكر فيلم Interstellar. طبعا هذا الفيلم برضو من أقوى الأفلام الخاصة بالخيال العلمي الملحمية. صراحة جدا رائع هذا الفيلم، هو إنتاج عام 2014 وبنصحك جدا إنك تحضره. هذا الفيلم من إخراج وإنتاج كريستوفر نولان، ومن أهم المشاهير اللي شاركوا فيه اللي هو ماثيو ماكونهي وآن هاثواي. وحقق هذا الفيلم تقريبا أرباح بتزيد عن 696 مليون دولار أمريكي. بس كمان سنة 2014 ما خلصت، حتى تفاجئنا بكمان فيلم اللي هو Unbroken. هذا الفيلم هو فيلم حرب أمريكي، تم إنتاجه عام 2014 من إخراج أنجلينا جولي، وكتبه الأخوان كوين. وبلغ إجمالي أرباح Unbroken أكثر من 116 مليون دولار أمريكي بس بأمريكا، وكندا 47 مليون دولار، والإجمالي وصل لأكثر من 163 مليون دولار أمريكي. بس صراحة بلشت الأفلام والمسلسلات الإسبانية إنها تلفت الأنظار، عشان هيك بلشت بعام 2015، وهذا تقريبا أنا أول ما لفت انتباهي على الأفلام الإسبانية اللي هو هذا الفيلم. هذا الفيلم تم إنتاجه عام 2015. هذا الفيلم صراحة أنا بنصحك جدا إنك تحضره، لأنه يعتبر أنا عندي من أقوى الأفلام الإسبانية أو مدخلك لعالم الأفلام الإسبانية. الفيلم اللي بعده اللي هو ليون. أنا مستغرب صراحة إنه هذا الفيلم يعني تقريبا نحكي برضو من الأفلام المظلومة اللي مش واصل لعدد منيح من الناس، لكن رغم هيك إنه حقق أرباح جدا كبيرة. وبالتالي هذا الفيلم تم إنتاجه بالشراكة ما بين أستراليا والمملكة المتحدة. هذا الفيلم يعتبر دراما وسيرة ذاتية، وصراحة من الأفلام اللي جدا مؤثرة. إذا بدي أحكي عن الأفلام المظلومة صراحة القائمة ما راح تخلص. ومن الأفلام برضو اللي بحسها كمان مظلومة اللي هو فيلم Don't Breathe. هذا الفيلم تم إنتاجه عام 2016، وتلقى هذا الفيلم مراجعات إيجابية من النقاد. يعتبر هذا الفيلم هو رعب وإثارة، لكن صراحة من الأفلام اللي جدا رهيبة، ما فيها نحكي الدم أو إنه الأفلام الرعب اللي فيها مثلا نحكي قرف أو الأمور هاي، لا، بنصحك إنك تشوفه من أوله لآخره. بس كمان إذا بدي أحكي عن الأفلام الإسبانية ما لازم أنسى اللي هو فيلم The Invisible Guest. هذا الفيلم هو إنتاج إسباني. طبعا الفيلم تم إنتاجه عام 2016، ومن أكثر الأفلام المليئة بالغموض، وحقق أرباح تقريبا 30 مليون دولار أمريكي بميزانية 4 ملايين يورو بس. صراحة هذا الفيلم The Invisible Guest بتكون تحضر فيه بتحس حالك فاهم، توصل لنص الفيلم تكتشف إنك أنت باقي مش فاهم إشي.
بما انه حكينا كثير عن الافلام الامريكية وعن الافلام الاسبانية، صار الدور انه نحكي شوي عن افلام تانية. صراحة مش كثير بستلطف اللغات الثانية اذا كانت مش انجليزي، لكن بعد ما شفت الافلام الاسبانية وابداعاتهم بالانتاج والتصوير والفكر والقصص والى اخره، صراحة لفت انتباهي برضو فيلم كوري. هذا الفيلم تم إنتاجه في كوريا الجنوبية عام 2017. صراحة من أفضل الأفلام اللي حضرتها اللي بتتعلق بالإثارة والغموض. بنصحك جدا إنك تحضر هذا الفيلم. الفيلم اللي بعده اللي هو أبجريد، تم إنتاج هذا الفيلم عام 2018، وهذا الفيلم صراحة فريد من نوعه، وصراحة أنا من أفضل الأفلام اللي بحضرها، وصراحة مش ممكن إني أنسى هذا الفيلم. حقق الفيلم أكثر من 16 مليون دولار أمريكي من أرباح وعوائد. إذا كنت بتدور على فيلم عائلي وإثارة وتشويق، صراحة بنصحك بفيلم ميراكل إن سيل نمبر 7. هذا الفيلم هو فيلم تركي. هذا الفيلم مقتبس من فيلم كوري، لكن مع تغييرات كبيرة في القصة والشخصيات والنبرة، لكن صراحة جدا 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 بنصحك إنك تحضر هذا الفيلم. الفيلم اللي بعده اللي هو فيلم I Am Mother. هذا الفيلم تم إنتاجه عام 2019. هو فيلم أسترالي لكن تم إصداره عن طريق نتفليكس. طبعا بنصحك جدا جدا إنك تحضر هذا الفيلم. وكمان من الأفلام الكورية اللي لفتت انتباهي وصراحة بنصحك جدا إنك تحضره اللي هو فيلم اسمه باراسايت. هذا الفيلم تم إنتاجه عام 2019 من كوريا الجنوبية. هو فيلم بيتحدث عن الكوميديا السوداء، وحصل على العديد من الجوائز، وفاز ب4 جوائز رائدة في حفل توزيع جوائز الأوسكار. ويعتبر هذا الفيلم هو أول فيلم بلغة غير إنجليزية بفوز بجائزة أفضل سيناريو أصلي من عام 2003. الفيلم الأخير بمجموعتنا اللي هو اسمه 5 Feet Apart. طبعا هذا الفيلم تم إنتاجه عام 2019. هو إنجليزي أمريكي. هذا الفيلم هو فيلم دراما ورومانسي، لكن صراحة بشجع كتير إنك تحضر هذا الفيلم لأنه فعليا من أقوى وأفضل الأفلام اللي برضو أنا حضرتها، وبيستند على أحداث حقيقية، وحقق تقريبا أكثر من 91 مليون دولار أمريكي. ومثل ما حكينا، هاي رأيي بأفلام أنا حضرتها وحبيت أشارككم فيها، لكن في أفلام ممكن إني ما حكيتها مش لأنها مش حلوة أو مش أفضل الأفلام أو مش من أقوى الأفلام، لا، لأنه تقريبا إذا مش كل الكرة الأرضية حضريتها يعني بكون غلطان صراحة. يعني في عندك ديكابريو، في له أفلام كثير الناس حضريتها. في عندك مثلا ممثلين أو أفلام جدا كبيرة برضو أغلب الناس حضريتها، يعني مثلا زي 300. ففي أفلام أنا ما حكيتها بس عشان أذكر أفلام نحكي ممكن إنه البعض ما حضرها. وهيك بنكون وصلنا لنهاية حلقتنا لليوم. بتمنى إنه الموضوع عجبكم، ولا تنسى إنك تعمل لايك للفيديو في حال إنه عجبك، وإذا مش مشترك بالقناة لا تنسى إنك تشترك. بحبكم قد الدنيا. بيس.